هذا كاس. شو كاس؟ هذا مخزون ميت شريف. شوفي شوفي خزون مني. حلقتنا اليوم جواتي 101. من اول ما بدينا نصور شو هايب الاخ او تي بي يقول لي يا اخي لا تقول هذا بالانجليزي، قوله بالعربي، قول بالعربي. في اشياء تركب، في اشياء ما تركب. زين، ممكن حلو الواحد اذا يبغى يترجم شيء عشان يفهمه، اوكي. ما في اشياء صراحه يعني بس انه لازم نحاول انه المجتمع عربي، الجمهور، الناس اللي بتسمع تحكي عربي. اوكي مشكله، بس في اشياء ما تركب، هذه المشكله يعني. زين، الحين بقول لك انت الحين في مثلا شفت يوم الصناديق نشتري من نايكي اداس في حروف، شو من الحروف هذه اللي خلاك تفكر يا اخي شو هالكلمه؟ حلو. هسه في كان يعني بالتجزئة كنا انه تجينا بوكسز كذا يكون عليها مكتوب حروف، منها مثلا حروف الكيو اس. اي انه اول ما شفتها انا عرفت انه مثلا شوي محدود او اشي زي هيك، بس لما دورت معناها لقيت انه معناها كويك سترايك، اللي هي زي ضربة سريعة، ضربة مفاجئة يعني. نقدر نحكي ما بعرف يعني انه لما تشوف انت هذا السنيكر اشتريه على طول. وبالعاده يكون الكوانتيتي ماله قليل والكواليتي يكون بالضبط، وبيكون بمحلات معينة. صحيح. في عندك اللي هي جي اس، بي اس، تي دي، هذيلا لهم علاقه بالسايزنج. الجي اس اللي هو جريد سكول بيكون للاطفال الكبار نقول، والبي اس اللي هو الاطفال الصغار اللي هو بري سكول او ما قبل المدرسه، والتي دي للاطفال اللي بدأوا يمشون. صحيح. زين، الحين خلينا نرد نحن في البدايه. يمكن تقول مخزون ميت، انت قصدك ديد ستوك؟ بالضبط، ديد ستوك. هسه ديد ستوك برضو بالريتيل، انه لما يكون عندك اشي نازل من كذا سنة، من مثلا سنتين ثلاث، وضل المخزون عندك بس ما انباع، وبعدين صار عليه طلب فانت طلعته تبيعه، فهو لسه جديد يعني. أوكي. ما حدا لبسه او صار في شيء يعني. اوكي، هذا اسمه شي ديد ستوك يكون. هاي ديد ستوك. ايوه، الحين انت شوف ربعنا هذول اللي هني يشترون، اشترى الجوتي امس، يا اليوم حاطلنا ديد ستوك. انزين كابتن انت ما لحقت تخزنه عشان يستوي ديد ستوك؟ يعني اصلا صديقي ما لحق يبيع، ما لحق يموت. حق يموت. شوف، وفي عندك اليوم تبغى تشتري جوتي مثلا من اماكن ثانيه غير المحلات، تشوف بي ان دي اس اللي هو براند نيو ديد ستوك، هذا يكون جديد يعني، هذا معناه يعني جديد. او يكون في ان دي اس اللي هو فيري نير ديد ستوك، يعني حالته ممتازه جدا، مستخدم بس حالته وايد اوكي. انا من اول ما بدينا نصور بشو هاي في كلمتين حاسس انه لازم نعطيهم معنى بالعربي. الاولى اللي هي سنيكر هيد، والثانية اللي هي هاي بيست. انه سنيكر هيد مثلا راس جوتي، هاي بيست ممكن وحش الضجة. لا لا تقول لي اصلا، حتى افكر تقول لي قول راح وحش الضجه ولا راس الجوتي، كيف؟ احنا انه يعني خلي الناس في المجتمع انه لا، ممكن يكون لا عندنا ناس بلا بديل. مستبع، لا بدل وين بالمباراه احنا نبدل. شوف اسمعني، خلنا على الكلام مثل ما هو سنيك هيد وبهاي بيست، ولا حتى تباني اقول كاس؟ شو كاس؟ كاس اللي هي جريل زي كيف جريل اللي هو اشي انت نفسك تحصله، اشي كثير نادر زي مثلا كاس العالم. شوف كلمة جريل اوكي جت من معنى اللي هو كاس، من اللي هي الكريستيانيتي المسيحية يعني. جيسس كان عنده جلاس، هذا كان جريل يسمونه. فالناس سوتها لأن الناس هاي كانت تدور عليه نظريات وبحوث وهذا عشان يحصلونه. فهالمعنى جريل يا على موضوع الجواتي إنه شيء صعب تحصله، بس تشوفه وتسمع عنه بس ما تقدر تحصله، هذا معنى جريل. ممتاز تحكي لهم هذا كاس. زين، وشوف في كلمة ثانية اللي الناس تستخدمها اللي هي ريترو. الريترو الناس يقول لك والله هذا ريترو هذا او جي. زين، الريترو هو اصلا اعادة اصدار، يعني جوتي كان موجود قبل ورجعوا ردوه جابوه مرة ثانية
زين مثلا عندنا الحين اللي هو ريجنج بول 5 هذا ريترو لانه نزل قبل وانا الحين نزلوه الحين فيعتبر ريترو. بالضبط. والاو جي اللي هو الاوريجينال. الاو جي طبعا اللي هو بيكون اول لون نزل من سنيكر معين، من موديل معين نقدر نحكي. يعني مثلا من الاير جوردن 1 اول لون نزل مثلا البريد او هذا، او مثلا من الاير جوردن 3 اوكي صح كلامك صح. اللي هو نقدر نحكي الاصلي. الاصلي ممكن ما دام نحن نتكلم الحين جوردن ان باسكت بول از ذا جوت ليتس كيف انت الحين بتقول الجوت بالعربي؟ سهله، معزه. لا حول ولا قوة بالله. زين شوف جوت اللي هي greatest of all time هالمعنى. يعني اعظم واحد في التاريخ. اوكي تقدر تختصرها مثلا اوفت. يا الله اقول اوكي. يعني مثلا هيك ليبرون جيمس ومايكل جوردن، هذا المناقشه اللي دائما مين الجوت، إيه؟ تحكي يا اخي مايكل جوردن اوفت. زين اسمحوا لنا يا جماعه وقفنا الفيديو شويه لان الوضع صراحه بعد الاوفت اللي استوى كنا لازم نوقف. المهم اوكي في كلمه ثانيه الحين اللي هي اختصار ثاني اللي هو FNF. هي فريندز اند فاميلي، اصحاب وعائله. اوكي فاهمين اصحاب العائله. طبعا الFNF هذا المحلات مثلا ستور ينزل جوتي يقول هذا حق الFNF اللي هو حق الاصحاب والعائله. باختصار في عندك الاير جوردن 1 كولت طبعا هذا FNF خلاص المرحله الاخيره. مثلا عندك البوكس مثلا اللي هو سلكت فريم نزلوا بوكس حق FNF حق اصحاب العائله ناس معينين. بالضبط، بيكون محدود انه مش اي حدا بيقدر يشتري، هو بس مخصص لهذول الناس. صحيح. طبعا مش لازم بعد لا تخلينا نترجم بعد FNF قول لي الف واو عين بعد لا مو هاي صعبه شوي يعني. زين. طب في كمان احنا لما ننزل بالستوريز نحط صورة سنيكر، بنحط صورة شرطي وصورة نقطة مي اللي هي كاب ودروب. اللي هو كاب انه يعني بدي اياه او راح اشتريه او راح اجيبه، ودروب اللي هو يعني سيبني منه او طوف او كذا. عندنا ربيعنا عبد الله سنيكرز بالعربي ترجمها بسيط سيب وجيب. مثلا بنقول احنا طوف ولا في كمان كلمة أو أحرف TTS اللي هي true to size استخدمها هو بمعنى شوزك هو مقاسك. دائما يقولها. بالضبط، اللي هو لما أنت تيجي تشتري سنيكر ما كان عندك من الأول أو موديل ما كان عندك أو أخذت منه، بتكون أنت محتار هل أخذ المقاس تبعي بالضبط ولا أروح نص مقاس أكبر أو نص مقاس أقل. فاستخدامه أوكي. دائما تشوفون هاي TTS طبعا الناس يحطوا لك إياها هذا يعني المقاس هو بالضبط اللي لازم تاخذه نفس مقاس ريلي. وفي كلمات وايد يعني SE PRM ICO ISO. المهم ما نبي نطول عليكم. هالاحرف نحن بنصور لكم اياهم البوكسات بنعطيكم معنى كل اختصار. في كمان الكلمات اللي حكيناها من اليوم راح يعني من بعض الكلمات راح نحط لكم انه تصوتوا عليهم، واللي بتصوتوا عليه راح تستخدمه. لا بنشوف. المهم صوتوا انتم بعدين يصير خير. اتفقنا، هيك المجتمع بده ويا هالمجتمع. المهم احنا هيك وصلنا لنهاية الحلقة. نتمنى منكم متابعة صح. اعجاب لايك حفظ لايك شير سيف وبيس اوت.